السلام عليكم الزوز فلاون. رانا ولينا فيديو جديد نديرو فيه، نكملو توجور في لي دوكيومون داشا. اليوم نديرو لي بون دونتري فورنيسور بلوس بون دو كوموند، او بون دو كوموند فورنيسور ان بون دونتري فورنيسور افيك فاكتور. تقدروا تاني ديروا ان بون دونتري ديريكتومون، سي با لابيل تجوزو على بون دو كوموند وتجوزو على فاكتور باش تدخل السلعة. قدر دير ديريكت ان بون دونتري سون بون دو كوموند. هنا ندير باغ اكزومبل نديرو ان بون دونتري ديريكت، سي با لابيل نديرو ان بون دو كوموند، نديرو افيك فاكتور بيان سور. هنا افيك فاكتور، سون فاكتور شفناه في لا فيديو اللي فاتت. نديرو ديريكتومون نوفو، نكوشيو هذا، نديرو اسم تاع الفورنيسور باغ اكزومبل، توجور نديرو كوندور الكترونيك. دوك اذا حبينا نديرو افيك فاكتور نديكوشيو هادي، اذا حبينا نديرو افيك فاكتور بلا لا فاكتور نكوشيو هادي. فوالا دوكا حنا بغينا نديرو افيك فاكتور، صافي نديرو اونريجيستري، نجيو لهنا. باغ اكزومبل نديرو نيتوايور دو بريسيون، امبريمونت، نديرو امبريمونت سون فيل. نديرو باغ اكزومبل 20 اونتري ب 15,000 دينار باغ اكزومبل. نديرو لو برا ميكسور، نديرو 12 ب 14,100,000، شريناهم ب 14,100,000. فوالا هذا دوكا سي ان بون دونتري. دوكا نروحو نديرو لا فاكتور داشا. لا فاكتور داشا راهي هنايا، نجيو لهنا فاكتور، نديرو نوفو، نروحو كوندور الكترونيك، جوست نفاليديو لو بون تاعو هنا. بون دو كوموند اونتري، نروحو لأونتري باش نشوفو البون دونتري. هنا هدا واش درنا بون دونتري، حنا عندنا جوست واحد ريليكا. شتو هنا كاين ريليكا دوموندينا 20، درنا في لا ريسيبسيون 20. شحال باغيين نفاكتوريو؟ باغ اكزومبل نفاكتوريو 10 برك، 12 باغ اكزومبل نفاكتوريو 12. نديرو فاليديو لا سيليكسيون، فوالا نوليو ديتاي دو لا فاكتور. فوالا او جابهم دوكا لهنا، جاب 10 15%، وجاب 12 ب 14%. هادي دوكا لا فاكتور قدر نبريميوها هنا، فاكتور داشا. فوالا فاكتور داشا نيميرو 2، لو فورنيسور كوندور الكترونيك. فوالا لا كونتيتي 10، لو بري اور تاكس، لا تيفيا، لو بري اور تاكس، لا ريميز. هنا يعطيلك لا تيفيا ويعطيلك التوتال. هادي هي لا فاكتور تاعك، فاكتور داشا. دوكا نروحو نديرو ريغلومون لو فورنيسور، نديرو ريغلومون وي، فوالا بي بار شيك باغ اكزومبل. لا يدخلو دراهم، يدخلو لاكاس، لا دات دو فالور نديروها كيما موالفين، كيما موالفين نديروها تاع اليوم. نديرو اونريجيستري هكدا. دوكا لا دات تاع الفورنيسور تولي زيرو هكدا. فوالا صافي. واش شفنا قادر ديرها بور لو بون دونتري، او بيان باش تدخل السلعة تاعك قادر دير ان بون دو كوموند فورنيسور هنا، من بعد تجي دير ان بون دونتري ابارتير لو بون، بارتير لو بون دو كوموند قادر دير ان بون دونتري. سي با لابيل تعاود تسيزي لي برودوي وكاع. اذا حبينا نديرو، نجيو له، اذا حبينا نديرو سون فاكتور نكوشيو هاد لوبسيون بيها الفاكتور. اذا حبينا نديرو اون فاكتور كيما الكا تاعنا دوكا نديكوشيو بيها الفاكتور. هذا واش شفنا. اذا حبيت تاني دير ديريكتومون ان بون دونتري، ان بون دونتري سون فاكتوري سون بون دو كوموند فورنيسور تاني، دير نوفو لهنا فورنيسور ديفير باغ اكزومبل. دخلت براميكسور هذا، دخلت ماشي براميكسور الشي اللي معنديش ميني اشوار هذا، دخلت باغ اكزومبل كونتيتي 100 ب 2000 دينار. فوالا اونتري اكزونيري لا تيفيا. انا لازم نديروها هنايا 17 19 0. فوالا نحانا لا تيفيا، و نجيو نديرو ريغلومون. هذا دوك الفورنيسور يسالنا 200,000 دينار. فوالا
فورنيسور ديفير، حنا نديرو له ديريكت هنا فاليدي اونريجستري باش تولي لا ديت تاع الفورنيسور هذا زيرو. والبرودوي لو كان نروحو لعندو البرودوي وشنو هو بونزونتيري سي ميني اشوار، شرينا 100 لازم نلقاو 100 في الستوك ميني اشوار. فوالا هاوليك هنا ستوك 100 بي ام بي 2000 صافي لا فالور تاعو سي 200000. لو ديرني بري داشا تيجري افيشيه هنا سي 2000 دينار. نفيرميو هادي دوكا بروبو لي زيتا. اذا بغيت تعرف ايطا دي زونطري تاعك باغ اكزومبل نروحو ايطا دي زونطري بار فورنيسور. فوالا كيما هنا عندو بزاف لي زيتا ستادير شاك ايطا عندها شغل اون اوبسيون. باغ اكزومبل نجيو لهنا نخيرو كوندور الكترونيك نديرو هنا اوجوردي لا بيريود هادي نخيرو اوجوردي سيتادير ايطا دي زونطري نون فاكتوري. فوالا عطانا ديريكت لا دات لا ريفيرونس لامبريمونت هادي لي زونطري نون فاكتوري. دوكا جورنال دي زونطري هنا يعطيلك الجلوبال. عندنا دو بون من عند هاد الفورنيسور. لو بروميي بون لو 10 جونفي، لو دوزيام تاني لو 10 لو مونطون تاعهم فوالا سي 105000 بلس 468000. إذا بغينا نديرو أوردن جورنال ديتايي دي زونطري نديرو هادي نشوفو قاع واش دخل من الفورنيسور كوندور الكترونيك. لا دات هنا يعطيلك لا دات، هنا يعطيلك البرودوي شحال شريت شحال البري تاعو، يعطيك قاع واش شريت من عند هاد الفورنيسور. إلا كان تخير تاني بيريود دير توت لاني و بيان ما قدر تجي لهنا تخير اونطار تيل دات اي تيل دات كيف دير دالي تخير. باغ اكزومبل قال فوالا من 3 جونفي حتى لو 6 ماي دير الجورنال ديتايي دي زونطري بار الفورنيسور هذا، ولا قدر تبدل فورنيسور ماشي هنا. هنا لازم تخير فورنيسور باش يعطيلك ليطا. ما هو ايطا دي زونطري باغ اكزومبل ايطا جلوبال دي زونطري باغ اكزومبل نديرو ديريكت هادي يعطيك قاع واش دخل من 10 جونفي حتى 10 جونفي باسكو درنا اوجوردي تقدر تبدل لا بيريود هادي. في ليطا هادي ايطا جلوبال دي زونطري ايطا جلوبال دي زونطري اونتر بارونتيز اكسبورت هذا باش دير نيكسبورت فير ان فيشي اكسل. هنا ماشي هنا في لا ديسكيت هادي نلقاو هذا في لا ديسكيت هادي نديرو فيشي سي اس في اونتري فوالا اكسبورت نخيرو هنا البيرو اونريجستري نجيو لهنا في البيرو نحلو الفيشي هنا باش تكسبورتيه فير ليكسل. قدر تاني دير هنا قدر تاني دير اكسبورتي فير سي با دير اكسبورتي كوم ايماج كوم بي دي اف. كاين بزاف لي زوبسيون في ليكسبورتاسيون. هنا باغ اكزومبل بي دي اف اونريجستري اون طونك ايماج اون طونك بي دي اف سي لو ميم برانسيب. او بيان تمبريميه تجي لهنا امبريمي تخير لامبريمون تاعك دير اوكي امبريمي. هادي سي دي موديل. هنا على ليطا تاعك باغ اكزومبل دير تروح لا تريزوري ايطا دي موفمون ايطا دو لا تريزوري باغ اكزومبل من 10 حتى 10 اعطينيك لا تريزوري تاعك واش قالك لا كيس دخلوا لها سورتي باسكو خلصنا شرينا السلعه مازال ما درناش لي بون ليفيل سورتي 683420 من لاكيس. صافي دوكا لاكيس راهي اون نيجاتيف هكذا باسكو مازال ما شريناش مازال ما بعناش باش تولي لاكيس. اذا حبيتو ديرو لا تريزوري باغ اكزومبل لو موفمون تاع واش دخل واش تشوازي هنا لاكيس دير هنا موفمون دو كيس يعطيلك كاع لي زيتا. باغ اكزومبل لونسيان صوت سي زيرو درنا ريغلومون فورنيسور الاول سورتي درنا 10 ملايين و500 الكوندور الكترونيك. ومن بعد درنا ريغلومون فورنيسور تزوج 20 مليون فورنيسور ديفير. هنا سي لو سو دو لا كيس ابري شاك اوبيراسيون. هنا كي يخلص الريغلومون هذا ولات لا كيس موان دي مليون 5.
كي تخلص لوبيراسيون هذا تولي موان 30005 هكذا تقرا الفيشي هذا. فوالا في يعطيلك هنايا الصود فينال تاع لاكيس. وهنا تاني ليطا تاني كاين اون ايطا باش تكسبورتي غير ليكسل. فوالا هي دو زيطا، هادي باش تمبريمي، هادي يعني ما في زوج قادر تمبريميهم، بصح هادي باش تكسبورتيها ليكسل لازم هادي باش تمبريمي. دير هنا ديريكت امبريمي، فوالا تروح لهنا امبريمي. فوالا هذا واش كاين في لي زونطري مع لي زيطا تاعها. وبزاف كاين مازال كاين بزاف لي زيطا، كاين هنا لي زاشا، كاين لي زونطري. فوالا ايتا جلوبال دي زونطري، جورنال دي زونطري، جورنال دي زونطري نون فاكتوري، روتاسيون دي برودوي، روتور يعطيلك روتور بار فورنيسور. في لي زاشا تقدر تحوس ليطا دي زاشا تاعك باغ اكزومبل توت لاني بار فورنيسور. واش دخلني من كوندور الكترونيك 1 جونفي 2020 جوسك 2 جون جوسك 31 12 2020 بار فورنيسور بار برودوي. ايتا جلوبال دي زاشا، ايتا كي شوازي برك اون ايتا هكذا جورنال دي زاشا يعطيلك ديريكت ليطا. فوالا خيرو فورنيسور كوندور باغ اكزومبل الكترونيك، ايتا ديتاي جورنال ديتاي دي زاشا يعطيلك كاع لي بون تاعو هنا. فوالا لي نيميرو دي بون هنا، ويعطيلك لي ريفيرونس تاع لي برودوي اللي شريتهم عندو، يعطيلك ميم لو مونطو كاع واش عندك كوم زعما لو تاع دراهم معاه. فوالا لا فيديو تاعنا خلصت. نديكونيكتيو في اللوجيسيال، نكليكيو جوست على ادمينستراتور هكذا، هوب ديكونيكتي، نوليو الانترفاس تاع كونيكسيون او بيان دوثنتيفيكاسيون. لا فيديو الجاي ان شاء الله نشوفو كيفاش نديرو ان افوار فورنيسور بلوس ان روتور فورنيسور. ميرسي.